ففي صديقي قال لي في مرة بدها تبيع بيت، رحنا لعندها، دقينا الباب، كنت لسه يعني ببداية الطريق الفني، عامل كم مسلسل. دقينا عليها، قلنا لها مرحبا، قالت اهلين. عفوا مرحبا، قالت لي اهلين، طلعت بتبلع كلمة، فهي دائما بتبلع كلمة. قلنا بعيننا الله شو بدنا نعملها، تفضلوا اهلا، فبدك تعبي من عندك وسهلة انت بالفراغ. والله شو بتحبوا؟ قلنا لها شاي، قعدنا قلنا لها الحقيقة سمعنا انه هذا البيت للبيع، قال ايه بيعه، انه ايه والله بدي بيعه. قلنا لها ماشي، هذا البيت قديش مساحته؟ قالت لي والله هذا البيت متر. قلت لها لا قديش مسجل بالشهر العقاري بالطابو يعني؟ قالت لي الله وكيلك روح اسال، تلاقي متر، وحتى انا كمان اخذ متر زيادة. ايه ستي قديش بدك حقه يعني، قديش بدك؟ قال شوف الله وكيلك دفع مليون ما بعد. قلت لها طيب ومشاني؟ قالت لي خلص مشان ليرة. قلت لها لا بدك تراعينا شوي، هيك غليتي علينا كثير.